مسكون كله أنا قتل عليه عندي في دمونه معلت النقال السودان مخنعته تفلتيه ده قد في لنا زم كلهم عيتبل كلهم من وعيله مالتي تجي سدراي شو ودن دلون نتاولع غربا بتا ولا بتطمقتا جلز وعلو مسوم يعني را مولد اب سودان يا توليد عابيا مسعد نبور يوم دحوبي بيتسبي يوم حجب سمعوني بوشتي حق خلنا نقرأك مسجانا دويلهم زور نيري سمعكم من عن طبي حجي تحقق نقرأك دول الأيت بلني حرايب بالبزغة ما حد يدلخون السبات معاتهم يدلخون تايقدشكم تفلتوا أنا قريب لكم من نايميرون نخن نايت ودي بالنيرة كبل عارفيده شعوس دحاوبي مسعاب تتمكت يوم وعيلهم مسعيهم بايزوي هاب حديم حجي ميرون قدام تقبرته اخ نقرأك مالتي كلهم خلى علان دي ولا خطحفل لا يفتنا فيسبوك مسايا حجي زي زودي تايقيرو مسيلكي بحادار كاب شودن نروي متيان اشتاي قلعه زي حجي وليد الله دلو زنبرت مسؤول بيتو مالتي نسا بحادار مسؤول كلا نفريقا تكال كفيتل سلازلو خيلو يجيش نيرو ترديكي سامع الله دي خي الله دي الله بشكل اكو راي حج نفريقا كل جيزي مسان كلهم زي اقوال ترنيفو خافش ودنا امطيوا نروي نيران بايزوي مصبحان سامدا نبورون كلو نس نفريقا ببزح جايس نيرو مالتي قال كفيت اللخو إل دابلن عانا زاقوالي خيد نيرو which is مس ميرون ركب سلا دجمرن اب ايد خيد نيرو مالتي حجي اب مونغوز كل زق عزز نبر من ميرون اطني سوا مالتي ترديكي نزاول عخا مسو يازلا حجكم مستسمعه سدرات ديانه تاقوال بتليفون رخيبه تزاربا بس حارسه تاقوالا مالتيو حجي حريسات قلعه 5 ورحي 4 ورح قبري طولعه مالتي حجي ادقوال رخيبان نميرون تزاربا سدرات تاقوال دويلهم قلعان سبيتنا لو انتي تقبر له إيلوما لسخايلاتهم أنا يفكرين نسخة بتعمي زفكرن إذا كله نفريقات كلا لنيلو زمتكم زمت زنبرة ناباي زمت نيرو سلازي قالكم نعاي دفكرن نعاي فكراني زعينتو